أهلا بكم معنا أعزائي المشاهدين في فقرتنا الحوارية الرئيسة في حلقة الليلة، والتي تدور في إطار الاحتفالات بذكرى ثورة 23 من يوليو، وكيف أن هذه الثورة كانت مقدمة لثورة 30 من يوليو. أرحب بضيف الكريم داخل الاستوديو الأستاذ عماد محمد إسماعيل، كبير إخصائي سابق بإدارة البليانة التعليمية بسوهاج. أهلا بحضرتك معنا أستاذ عماد، شرفتنا ونورتنا. طيب، لابد أن نتحدث، يعني احنا النهارده 18 يوليو، وكان في مثل هذا التوقيت يوم 18 يوليو من عام قيام الثورة أكيد كانت في أحداث وترتيبات وظروف ومقدمات وأسباب أدت إلى قيام الثورة في يوم 23. أكيد طبعا، يعني هي ثورة 52 مقدماتها طويلة ممتدة جامد لسنين طويلة، يعني ما قبل العرابي وما قبل مصطفى كامل وما قبل سعد زغلول. ولكن في الفترة الأخيرة المقدمات التي ظهرت في مؤشراتها قوية، يمكن أقربها كان 26 يناير حريق القاهرة. ولكن أنا أعتقد أن هناك مقدمة أكثر خطورة وأشد خطورة، وهي حرب 48، حرب فلسطين. حرب فلسطين، لأن حرب فلسطين هي التي كشفت لنا مدى سطحية الجيش المصري. إن الجيش المصري لا سلاح ولا تدريب ولا تأهيل ولا قدرة، ولما يحتك بعدو يفاجأ بأنه فين. بعد الحرب العالمية الثانية تغيرت المعايير العسكرية كلها، واحنا في محلك سر كنا يعني، ولذلك تنبهنا لأول مرة إنه احنا محتاجين جيش، إنه يكون عندنا جيش يخدم مصر ولا يخدم العرش. فبالتالي حتى صفقة الأسلحة الفاسدة كان برضه من ضمن المؤشرات الأساسية اللي شجعت على قيام الثورة، أو كان لها دور، لأنه ما بعد الحرب 48 وظهور الأسلحة الفاسدة الصحافة والإعلام المصري في هذا التوقيت، وخاصة المعارضة وتحديدا روزي اليوسف، تحدثت عن هذه القضية وطالبت بمحاكمة هؤلاء المتسببين في هذه الصفقة الفاسدة، وحاولت بقدر المستطاع إلى أن وصلت البرلمان، وتواطأ يمكن فيها النحاس باشا مع الملك لإخفاء هذا الأمر ومحاولة، ولكن أصر إحسان عبد القدوس من خلال روزي اليوسف أن يفتح الملف مرات ومرات، وكان الشعب وراءه. فبالتالي الأسلحة الفاسدة حركت الشعب المصري من الداخل لأنه يعرف أن في فساد، وبالتالي الجيش المصري اكتشف أنه هو محتاج إعادة بناء، وأنه جيش سوري يخضع لسلطة الاحتلال ويأتمر بائتمار الاحتلال البريطاني وليس بالقوى المصرية. ولذلك كان لابد أن يكون هناك ثورة حقيقية تغير هذا الوضع. وده يفسر، أو هذا يفسر قيام الثورة عن طريق الجيش، مجموعة الضباط الأحرار، يمكن على رأسهم الرئيس جمال عبد الناصر، لأنه كان من الفرقة المحاصرة في الفلوجة، يعني هم اللي اكتووا بهذا الأمر وهم عانوا، وبالتالي هم كانوا أكثر يعني استعدادا وحماسا للتغيير بمعنى أصح. بالضبط، كانت هي بداية يعني ظهور تنظيم الضباط الأحرار نتيجة إيه؟ نتيجة ما عاشوه في هذه المرحلة لأن كانت يعني أول اختبار حقيقي للجيش المصري. يفاجئوا بهذا الوضع، ثم بعد ذلك تزداد حالة الجيش المصري من الداخل سوء. التأخير المرتبات، بدأت السلطة الأولى العسكرية في مصر كانت تأخذ من الضباط الأجانب. كان الضابط المصري ما هو إلا خاضع مأمور لأوامر الاحتلال. تكون الضباط الأحرار ليتخلصوا من هذه العبودية والأسر يعني. طيب، دائما أستاذ عماد يعني يشار بأصابع الاتهام لأي حركة ثورية وتوصف بأنها انقلاب وأنها تعدي على السلطة وخروج على الشرعية، لكن المعول الرئيسي هو الشعب. يعني كيف تجسد لنا روح الشعب التي خرجت مؤيدة لهذه الثورة ومعبرة عن واقع بالفعل كان يجب ان يتغير؟ لان النهارده برضه بيطلع علينا يقول لك ان الواقع زمان كان حلو والدنيا كانت تمام وان احنا كنا احسن ايام الملكيه. لا، طب الشعب يعني لو كان فعلا الواقع كده ما كانش الشعب طلع ولا ايد الجيش في هذا الكلام. النقطه جميله جدا جدا استاذ عبد الله، يعني انا احييك على يعني هذه
هذا الجانب اللي أنت بتشير إليه. أولا لولا وجود جيش مصري وحركة الضباط الأحرار لما كانت هناك ثورة قائمة. تمام. بدليل أن ثورة 1919 اللي استمرت من 1919 لغاية سنة 1935 لم تحقق أي من أهدافها، لأنه ما فيش قوة تحميها، ما فيش درع تستند إليه، ما فيش ظهر يحميها. ولكن لما قامت الحركة الشعبية الجماهيرية ومن خلال الضباط الأحرار، ثم بدأ الشعب المصري المحتقن والمتحفز من زمن لهذه الثورة، كان الجيش السند ليه، فبالتالي ساعده على تحقيق أهدافه. ولولا مساندة القوات المسلحة لما كانت هناك ثورة، ولا لما نجحت ثورة، وإلا كان سعد زغلول أولى. تمام. الفكرة في إنه البعض هنا لما يتكلم يقول لك لا ده كانت انقلاب عسكري. طب انقلاب على مين؟ وأنت مين اللي بيحكمك؟ ده أنت محتل وبيحكمك ملك، وملك ليس مصري. أنت محتل ومن غير مصري. أي انقلاب؟ ثورة قامت لتحريرك من الاحتلال البريطاني، ثورة قامت لتخلصك من الاستعمار، خلصتهم من الاستعمار، من الملكية ومن واخد بالك. لا كل ده لا يكون انقلاب ولا يكون. طيب احنا يعني هل يعني معنى كده عنواننا الصحيح احنا بنربط انه ثورة يوليو مقدمة لثورة 30 يونيو، احنا بنربط الشعب يعني زي ما حضرتك بتقول لا يمكن ان تنجح ثورة يقوم بها الشعب بدون مساندة قوة. تمام. ثورة 30 يونيو خرجت الجماهير في 30 يوليو، فكان البيان في 3 يوليو. نعم. من قبل برضو القيادة العامة للقوات المسلحة أيدت رغبة الجماهير ووقفت إلى رغبة الجماهير وحققت رغبة الجماهير. طيب خلينا نتكلم برضه من ناحية تاني في بس عشان أوضح يعني مصداقية لوجهة نظرك وما تقول. هو لولا أن هناك ثورة 23 يوليو، ولولا أن هناك ضباط أحرار، ولولا أن هناك جيش مصري قوي تكون ما بعد الثورة، ورغم الصعوبات اللي واجهها هذا الجيش القوي وفي بداياته في تأسيسه بالعدوان ثلاثي، ثم بعد ذلك ضرب القوات الجوية في 67، وفي 5 سنوات يعود جيش قوي جسور يحقق إعجاز عسكري ب 73، ثم يستمر في قوته. واخد بالك، لما كان هناك جيش قوي يحمي ثورة 30 يوليو. بداية الجيش القوي ظهرت في 23 يوليو، ولولا حتى في هوجة يناير من الذي استطاع أن يحمي مصر؟ القوات المسلحة. بالضبط. لولا وجود المجلس العسكري كانت تنزل الشوارع، وكان في قوات الحماية المدنية وهي اللي نزلت وحمت. بالضبط. فبالتالي اللي حقق النصر لثورة يونيو هو الجيش المصري، وحقق إرادة الشعب المصري ورغبته في التغيير وفي التعديل وفي الحرية، كان هو برضك الجيش المصري. لكن تعال نشوف في جيوش خدمت السلطة كما كان الجيش المصري قبل ثورة 23 كان في خدمة السلطة، في خدمة العرش. وهناك في فترة 30 يونيو وفي هذا التوقيت كانت هناك ثورات لدى شعوب عربية جيوشها حمت السلطة وفتكت بالشعب. فأين ذهب الجيش؟ وأين ذهبت السلطة؟ وذلك الشعب الذي راح ضحية حتى هذه اللحظة يعاني. وهناك سلطة، هناك جيش يعني يحمي شعبه. سوريا الجيش كان بيحمي النظام السوري. احنا نتكلم في وكان في مهازل. ولكن جيشا كامل التقدير والاحترام يعني احنا جيشا يحمي شعبه ايما كانت السلطة يحقق النجاح ويحقق الانجاز. وهذا هو الجيش المصري، الجيش الذي يعمل لصالح الشعب، سواء في السهر على الحدود، سواء في الخدمات العسكرية، سواء في حماية أرض الوطن من الداخل ومن الخارج، حتى في خدمة المواطن في المجتمع من الداخل. شفنا في فترة من الفترات الجيش المصري بيجيب لك الأكل والشرب لغاية عندك. شفنا الجيش المصري بيضحي بكل أبنائه في سيناء لكي يحررك ولكي تنام أنت آمنا. وحتى هذه اللحظة أنا وأنت ما بننامش آمنين إلا إذا كان هناك أسدا يقف على حدود مصر
الجنوبية أو الغربية أو الشرقية. يعني كان عجبني قبل البرنامج بيذاع، احنا عندنا سلسله برامج عن الشهداء في سيناء بالذات، يعني ربما احنا غريبين عن التفاصيل، كنا نقرا عنها اخبار، يعني بيجيبوا اخر الشهيد في احد الكمائن هنا، يعني ملحمه بطوليه، وازاي كان الاستهداف انهم لما قضوا على ظنوا انهم لما قضوا على الكتيبه انهم استولوا على المنطقه وانهم اصبحوا دوله داخل دوله، ولكن سرعان ما دمرهم الجيش تماما واستعاد هذه المنطقه وصادر ما لديهم من اسلحه ومن ذخائر. لا نتخيل السيناريوهات المختلفه يا استاذ عماد، يعني الحمد لله ان ربنا حمينا بجيش، وده جيش مشهور يعني شهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم وجنود شهد لهم الرسول، رغم ما يصار وما يقال من أقاويل، لأن الواقع هو اللي يفرض نفسه. أن مصر يعني ربنا من نعمه عليها أن أنعم عليها بهذا الجيش بأبنائه المخلصين المصريين الذين يحفظون ويصونون مقدرات هذا الوطن. طيب ثورة يوليو يقول لك الحال كان قبل الثورة أحسن، كانت مصر اقتصاديا منتعشة وكانت مسلفة بريطانيا، وكانت القاهرة واخدة جائزة أجمل مدينة على مستوى العالم، يعني بيشيدوا بعصر الموضة تدخل القاهرة قبل باريس. وإن هي مجلس التعليم ده الناس برضه كانوا بيدخلوا التعليم، بدليل نفسه جمال عبد الناصر وهو ابن يعني مزارع وبسيط التحق بالجيش. فعايزين نرد على مثل هذه الأقاويل بقى. مبدئيا برضه لما نتكلم عن وضع مصر الاقتصادي قبل الثورة، كل موارد مصر الاقتصادية كانت في يد من؟ في يد 5% من المصريين، مش مصريين، 5% من الشعب، من الأجانب المختلفين. إيرادات قناة السويس كانت لحساب فرنسا وبريطانيا. مصر كانت مزرعة لم تكن دولة صناعية. كان حتى يعني الزراعات يعني القطن ده كان بتصدر قطن خام ويروحوا يصنعوه هناك ويجيبوا لنا يبيعوه. لحساب مين؟ لحساب برضه تجار، لحساب اقطاعيين، ما هماش مصريين. الشعب المصري القاعدة العريضة 95% تعمل مجانا من أجل خدمة الاقتصاد المصري. كل موارد مصر وثرواتها الطبيعية تذهب إلى الاقطاعيين، فعندك رأس مال قوي عالي جدا، ومع ذلك فين الإنفاق؟ أنت بتنفق في إيه؟ أنت لا عندك خدمات صحية، ولا عندك مجانية تعليم، ولا عندك شعب لاقي ياكل، ولا عندك، كل الشعب فقير، كل الشعب خدم عنه. يعني ربما القاهرة أجمل مدينة في العالم كانت ساعتها، لكن أين بقية مدن مصر؟ يعني مصر مش هي القاهرة بس. والقاهرة كانت جميلة لمن؟ ليه باللي عايشين فيها اللي هم الطبقه للاحتلال، للاجانب، للاقطاعيين. الموضه التي يقول يعني نتباهى ونتفاخر، احنا كنا بنصدر الموضه، كانت الموضه تدخل القاهره قبل باريس. طب ماشي، هو مين كان بيستخدم الموضه؟ السواريهات دي كنا بنلبسها احنا، الفساتين الشيك والبدل الشيك، ابناء ما يسمونه بالطبقه الراقيه. اذا ليس لنا، لم تكن لنا. لما يقول لك اصل الدولار كان بكام؟ بريال ساعتها، واخد بالك، وكان اقتصادنا المصري بكام، وامكانياتنا كام، وكان الذهب بكام. وشوف انا على فكره استاذ عبد الله، في سنه 1988 مع احد الزملاء قمنا ببحث من بني سويف لاسوان، وسجلنا مع عدد كبير جدا من المواطنين الذين عاشوا ما قبل الثوره وما بعد الثوره في هذه الفتره. والله العظيم هذا الكلام حقيقه. كنا نسال 80% منهم ايه الوضع؟ احنا كنت الوضع الفلوس والمال اللي كان الدولار رخيص جدا. 80% منهم لم يعرفوا شكل الدولار، لا في صوره ولا مسكوه في ايديهم. كويس؟ وبالتالي انت بتتكلم عن الدولار كان لمين؟ كان في البورصه، والبورصه بتاعت مين؟ فبالتالي انت ما تجيش النهارده تكلمني عن مرحله تاريخيه، وخاصه فيما يتعلق بالثورات، الا اذا كنت ملم إلمام كامل بكل جوانب الحياة في هذه الفترة، وملم إلمام كامل بكل إحداثياتها الواقعية على أرض الواقع بالمستند والدليل. حتى وإن كان فيها جانب من الرفاهية أو التقدم، فكان حكرا كما ذكرت ليس على المصريين، أقلية، فئة محدودة جدا جدا، ليس المصريين. وده مش هو المقياس. يعني مقياس التقدم والرفاهية هو استفادة أكبر كم ممكن أو عدد ممكن، تنمية شاملة بمعنى صادق على النقيض بقى يا أستاذ عبد الله. كويس؟ ما بعد الثورة أصبح الفلاح المصري يملك أرضا ويزرع لنفسه. على النقيض ما بعد الثورة كان في كل محافظة مصنع غزل ونسيج، كان في كل محافظة، في بحري، في كل محافظات مصر. لا هو على حسب الزراعات، يعني القطن
في وجه بحري بقى مصانع غزل ونسيج، القصب في الجنوب بيبقى في مصانع قصب السكر، لا مصانع الالومنيوم على فكره في قنا كان في مصنع غزل ونسيج، وفي سوهاج مصنع غزل ونسيج، وفي اسيوط مصنع غزل ونسيج، وفي المنيا مصنع غزل ونسيج، وفي كل المحافظات. ما هي ربما اسوان، لكن مصانع بلاش دهوت، مصنع كيما والبتروكيماويات في اسوان، مصنع الحديد والصلب في حلوان، مصنع الالومنيوم في نجع حمادي، مصنع 28 الحربي، السد العالي. كل هذه الانجازات حققت الرفاهيه لمن؟ للشعب المصري الكادح، مش للاقليه التي تحكم. كل هذه الانجازات توفرت لخدمه الشعب المصري، وليس الشعب المصري اللي هو بيوفرها لخدمه الاخرين. يعني كان يعمل لغيره وهو يحصل على الفتات. اما فيها من اين كان لي انا او انت ان احنا نقعد في نفس المكان؟ كنا هنحصل على تعليم جامعي ازاي بدون هذه الثوره، بدون انجازات الثوره؟ ما كناش هنحصل على تعليم، ما كناش هنطلع في التلفزيون، لانه التلفزيون انجازات الثوره. التلفزيون المصري من انجازات الثوره. فبالتالي قصور الثقافه وهذه الثقافه والمكتبات، ثقافتي وثقافتك وفكري وفكرك وكل ما وصلنا اليه حاليا نتيجه ايه؟ نتيجه انجازات الثوره. فلما تيجي النهارده تكلمني عن الرفاهيه وعن التاريخ ما قبل الثوره، ومصر كانت عايشه لمين؟ مش لينا. ما تقارنش مصر ما قبل الثوره بمصر ما بعد الثوره، لا اقتصاديا ولا اجتماعيا ولا سياسيا ولا فكريا ولا ثقافيا ولا علميا. لانه ما قبل الثوره لم يكن مصري. بعد الثوره اصبحت لمصر. بعد الثوره بقى عندنا كرامه، بقينا نعرف نرفع راسنا، بقينا ناكل من عرق جبيننا. بقيت انت عامل في مصنع بتاكل بمرتب، والمزارع بيزرع وبيطلع بمرتب، وياخد السلفه من الجمعيه الزراعيه المصريه، وياخد الاسمده من الجمعيه الزراعيه المصريه، ويبيع المحصول للجمعيه الزراعيه المصريه بكل كرامه وكل عزه نفس. كان فين ده قبل الثوره؟ ايه مالي ومال اقتصادا وانا مهان. اثرت الثوره على تركيبه الشخصيه المصريه، يعني نعم. ازاي خلينا بقى بناء الانسان، ما هو كل شيء لابن الانسان. نعم. يعني نفسه انت كشخص، او الشخص اللي اتولد عاش 10 15 سنه قبل الثوره، ثم عاش 10 15 سنه بعد الثوره، تغير تدريجيا. الجيل الذي ولد بعد الثوره خلاص اتولد بعد الثوره، نشأ بشخصيه تختلف عن الجيل الذي عاش قبل الثوره. نعم. شخصيه بناء الانسان المصري كيف اسهمت الثوره او عمل الثوره على تغيير بناء هذه الشخصيه؟ طبعا للاحسن. اكيد. خلينا ما قبل الثوره كان ايه طموحاتي انا كشاب اتولدت وعندي 10 سنوات او 15 سنه، كانت ايه طموحاتي؟ طموحاتي ان اقرا واكتب ثم اعمل في اي عمل من الدرجه الثالثه. لو شاطر كنت اخذت البكالوريا. لا كانوا بيتفاخروا بيتفاخر يا استاذ عماد، يعني الغالبيه يتفاخروا. انا ساقط اعداديه. ايوه. انا يا اخوان انا ساقط ابتدائيه، مش واخد ابتدائيه، انا ساقط ابتدائيه قد الدنيا. البكالوريا لم تكن للفقراء والبسطاء، البكالوريا لم تكن مجانيه. لا، كانت مدفوعة الأجر. اللي هي رجعت دلوقتي الثانوية العامة. اللي بيخافوا منها وبيهربوا منها. كانت مدفوعة الأجر، ربما كان التعليم لمرحلة من التعليم الابتدائي مجانا والباقي بالمصروفات. ولم يكن في الشعب المصري إلا أقلية شديدة جدا جدا اللي تمتلك المصروفات. فأنا لو اتولدت ما قبل الثورة، إيه أحلامي وإيه طموحاتي؟ أقصى طموحاتي إن أنا أقرأ وأكتب، إن أنا أروح الصخرة أو أقعد في الخدمة العسكرية كام سنة، ان انا هروح فين او حاجه منين. اخر طموحاتي ايه؟ ان انا ازرع، انك تظل كما ولدت. يعني ايه؟ يعني ولدت والدك او انا ولدت ووالدي اللي داخله معي في مستوى معيشه معين، سنظل في هذا المستوى. بالضبط. انت عشان نرتقي وتطلع انت وربنا يوسع عليك وترتقي في المناصب وتغير من شكل زي ما بيحصل حاليا. الناس كانت ايه واصبحت لا زي ما ابن الباشا باشا وابن الفلاح فلاح. تدور في نفس السقف، في نفس المدار. ولذلك انا احب اوضح لحضرتك حاجه. يمكن من الناس اللي علمونا واستفدنا منهم جدا جدا احد الاساتذه المخضرمين اللي عاشوا الثوره وعاشوا ما بعد الثوره، وكان سياسي يعني على مدى الثلاث مراحل في امانه الحزب الاشتراكي ثم امانه الحزب الوطني، وكان من الناس المثقفين جدا اللي علمونا حقيقه وافادونا واعطونا معلومات كثيره جدا جدا عما قبل الثوره بما عايشوه ولا من خلال معايشته. وكان رحمه الله عليه وهو الاستاذ عبد الحفيظ عبد الدين محسب من العائلات العريقه ومن الاثرياء،
وليس من عامة الشعب الفقراء المطحونين. ورغم ذلك كان يقول مقولة مشهورة جدا أنا مسجلها عندي، أن مصر كلها تدور في فلك واحد حول العرش، والعرش بكل ما فيه يخضع لتعليمات السفير البريطاني المعتمد البريطاني. فبالتالي إذا كان إحنا بالعرش بالملك بنخضع. فأي طموحات أنت منتظر إيه اللي ممكن تحققه؟ لكن ما بعد الثورة لا، ترفع راسك، تتعلم، تطالب بحقك، وتبقى لك كرامتك، ما تتهانش. يا أستاذ عبد الله، ما قبل الثورة مثال بسيط، نرجع شوية لورا لدين شوي، ما هو نفس الحال، هو ما فيش حاجة فيه اتغيرت، استمر ولكن بشكل غير واضح. في ما قبل الثورة في سنة 50 لما طالبنا وطلب الشعب المصري بمحاكمة أصحاب الصفقة الفاسدة، الملك نفسه دافع عنهم وطالب البرلمان المصري من كل متورط. ايوه من كل متورط. ما قبل شوف من 1919 لغايه 1935 كم من الضحايا راحوا ضحيه المظاهرات وضحيه الكبت والقهر. دستور سعد زغلول بنفس الدستور بتاع 1919 دستور يعني عطل ولم يعمل به، وحتى انه يعمل به فتره ضعيفه وجاء الملك فؤاد والغاه ورجع تاني. كل ده حقوق وحريات، انت ما عندكش طموح، انت ما عندكش احلام. لكن ما بعد الثورة لا، أنت أصبحت مصري صاحب بلد صاحب ملك، تختلف عن الأجير. فبالتالي لا، أصبحت الطموحات اختلفت، سقف الطموحات اختلف، التعليم الجامعي بدأت معه تظهر العباقرة والعمالقة، الكتاب والمفكرين وقصور الثقافة والمكتبات ده كله ما بعد الثورة. ما قبل الثورة ما كانش عندك طموح، أقصى طموحك إنك أنت تعمل، لكن إنك أنت تتفوق، انك انت تتقدم، ان تكون رب عمل، ان تكون قيادة في الدولة، امر لم يكن. انجازاتها ايضا انها كانت تهتم بكل شبر من ارض مصر، يعني ما كانتش مركزة بعد الثورة طبعا. يعني التنمية المنشودة كانت مش على حكر على مناطق. يعني النهارده احنا واكيد حضرتك اقرب قريه لي بنزور قرى فيها وحدات صحيه وفيها وحدات مدارس انشئت في اعقاب الثوره، قرى نائيه جدا، قرى فرعيه كمان، يعني فيها مدارس وفيها وحدات صحيه وفيها وحدات قرويه وفيها مكاتب وحدات بيطريه وجمعيات زراعيه لخدمه المكان نفسه. فكان الهدف هو ان الاهتمام بالانسان المصري دون تفرقه ما بين اقليم واخر. تمام. حقيقه. ومش بس كده، يعني احنا اولا كهرباء الريف من الاساسيات اللي وضعت في بدايه الثوره، ولكن مع الوقت كانت الخطه مقسمه الى مراحل، لكن في النهايه وصلت الكهرباء لكل الريف، وصلت المياه العذبه خاصه بعد انشاء السد العالي، ولم تكن برسوم. المساواه كانت بطاقه التموين تصرف لكل المصريين. انا اذكر واحنا اطفال في ابتدائي كنا بنروح ناخد على بطاقه التموين الزي المدرسي، هدوم الكسور، فاكر هدوم الكسور المخصصه دي، والمريله والكوتشي اللي هو الحذاء والمسطره والقلم والكتاب والكراسه. منين؟ مجاني من التموين. هو كان ساعتها عشان تشجع الناس. حتى الحقيبه الجلد لو تذكرها يا استاذ عبد الله، انت يمكن ربما كانوا يعطونا حقيبه جلد نحط فيها الكتب. كويس. وكنا بناخد كسوتين، كسوه في الشتاء وكسوه في الصيف. يعني ده تشجيعا. لا انا بقول شوف احنا ده كان في مساواه في برضه، يعني لم يكن، يعني هذا لم يخصص لابناء الاغنياء ولا مخصص لابناء الفقراء، للشعب المصري بصفه عامه. كانت الجمعيات الزراعيه لا تفرق ما بين مزارع يمتلك فدان ومزارع يمتلك 50 فدان، او اللي ما عندوش خالص. الجميع سواء، والسلفه للجميع والسماد للجميع، وليس هناك حكر لاحد. فحققت عداله وحققت مساواه اجتماعيه بالفعل. طب واحد هيكلمنا بيتابع يقول طب فين الكلام ده دلوقتي؟ دلوقتي التعليم بقى بفلوس وكل حاجه اصبحت بفلوس وكل حاجه بفلوس. ليه ما نرجعش زي ايام زمان؟ يعني انا يعني برضه انا بعيش حاله المواطن وكل ما يعين بنصحه، لان احنا ما عندناش شيء نخبيه. تمام. وفي الرد طبعا، يعني ايوه، والزمان غير الزمان طبعا، والظروف غير الظروف. لو في حاجه ثانيه في حاجه ثانيه، انه احنا ما بعد الثوره اخذنا نهج ما يقرب بنسبه 70% لنهج الاشتراكيه.
تمام. في بعد سنة 70 وبعد ثورة التصحيح بدأنا نتحول أقرب إلى الرأسمالية. تمام. فتهنا وضعنا ما بين الاشتراكية والرأسمالية، لم نتمسك بالاشتراكية التي أو بأهداف ومبادئ ثورة 23 يوليو ما بعد التصحيح، ولم نصل لما أراده الغرب لنا أن نكون رأسا، بدليل أننا بعد هذه الفترة ارتبط الجنيه المصري بالدولار، سابقا لم يكن. بالتالي الشيء الثاني انه احنا تدخلنا. طيب احنا معلش هنتوقف بس لرفع اذان العشاء، والذي حان موعده الان حسب التوقيت المحلي لمدينة أسوان، وعلى السادة المقيمين خارجها مراعاة فرق التوقيت.